ومنها حرم العلماء عليها لبس الكعب العالي أيضا. لماذا حرموه؟ لأن المرأة إذا لبست الكعب العالي بانت مفاتن جسدها وصار جمال قوامها أعظم، ولذلك لا يعرف في الأعم الأغلب لبس الكعب العالي إلا عن البغايا في الأزمنة الماضية في بني إسرائيل وغيرهم، فقد كان الكعب العالي معروفا عندهم في حق البغايا فقط. البغي التي تريد أن تعرض بضاعة جسدها على الناس هي التي تلبس هذا، ولكن انتشر في هذه الآونة لبس الكعب العالي، فالمرأة إذا جاءت تختار شيئا من النعال أو الحذاء فلا يجوز لها أن تختار كعبا عاليا، فضلا عن أنه يذهب شيئا من صحتها ويبرز كثيرا من مفاتنها. فإذا إذا مرت عليك امرأة ذات كعب عال فلا جرم أن قلبك يتطلع لجمالها وحسن قوامها وتكسرها في مشيتها. فمبدأ تحريم هذا الأمر هو أنه لباس يوجب الافتتان بها.